كنت من الظالمين، اللهم ارفع لي قدري. لي ولاخوتي المسلمين، اللهم لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين. اللهم اجعلها امطار خير وبركه تعم البلاد وتنبع الارض وتنبع العباد. سبحانك لا اله الا انت جل سلطانك وتعاليت وتباركت. اللهم اجعلها امطار خير وبركه لنا ولجميع ارض المسلمين، انك على كل شيء قدير. اللهم لا اله الا انت اني اسالك ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم اجعل القران ربيع قلبي ونور دربي وجلاء همي، انك على كل شيء قدير. اللهم ارزقني عبادتك، اللهم ثبتني على طاعتك، اللهم ثبتني على طاعتك. اللهم ارزقنا من واسع فضلك، اللهم ارزقنا من واسع فضلك. اللهم اجعلنا من المقبولين فوق الارض ويوم العرض. اللهم اجعل الملائكه يستغفرون لنا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم اهدنا على الصراط المستقيم. اللهم يا حي يا قيوم يا قدير ويا عزيز ويا جبار يا متوكل، يا من إليه الاتكال، أن تغفر ذنوبنا وتمحي خطايانا وتضاعف حسناتنا وتضائل سيئاتنا، أنك على كل شيء قدير. لا إله إلا أنت سبحانك أني كنت من الظالمين. اللهم إني عبد ضعيف وأرجو قوتك. اللهم ارزقني من واسع فضلك، اللهم ارزقنا من واسع فضلك، إنك على كل شيء قدير. وحسبي الله ونعم الوكيل، ولا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الحمد وله الملك وله السلطان. اللهم يا من نصبت الجبال وبسطت الأرض ورفعت السماء، أنك تسمع عبدك الذي يدعيك تحت سمائك الكبيرة وتحت المطر وتحت الغيم. اللهم ارفع لي قدري ويسر لي أمري واجعلني من المقبولين، أنا وأخوتي المسلمين، إنك على كل شيء قدير. ولا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم لا عطف إلا عطفك، ولا لطف إلا لطفك، ولا رجونا إلا أنت، إنك على كل شيء قدير. اللهم اجعلنا من المستبشرين ومن الضاحكين. اللهم سبحانك إنا ضعفاء بدون قوتك. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم اجعلنا من المرضيين عليهم، ولا تجعلنا من المغضوبين عليهم. اللهم اجعلنا من الذين يأخذون كتبهم بأيمانهم. اللهم وفقنا يا حي يا قيوم لما تحب وترضى. إنا عبادك الضعفاء تحت سمائك المرتفعة وفوق أرضك المنبسطة وأمام جبالك المنتصبة، لأنك على كل شيء قدير. لا إله إلا أنت سبحانك أني كنت من الظالمين. اللهم يا مجري الغيوم ومجري الرياح، اللهم يا إلهي يا قدير ويا عزيز ويا غفار، اغفر لي ما تقدم من ذنب وضاعف حسناتي، إنك على كل شيء قدير. اللهم اقبلنا، اللهم لا تجعلنا نتكل على أنفسنا، اللهم لا تجعل الغرور في قلوبنا. اللهم اجعلنا من الناس البسيطين الذين يعيشون حياتهم ببساطة ويرون قوتك ويرون فضلك عليهم. اللهم إنك تفضلت علينا بالسمع والأبصار والأفئدة، فإنا نشكرك عليها، إنك على كل شيء قدير. اللهم اجعلنا من الساجدين، اللهم اجعلنا من الساجدين، اللهم اجعلنا من الساجدين الشاكرين الحامدين لفضلك العظيم. سبحانك لا إله إلا أنت، سبحانك لا إله إلا أنت، اللهم لا إله إلا أنت جل سلطانك وتعالى عظمتك، إنك على كل شيء قدير. لا إله إلا الله. اللهم يا مجمل نجمنا يا حي يا قيوم. ما شاء الله تبارك الرحمن، ما شاء الله تبارك الرحمن على صنيع السلطان، ما شاء الله تبارك الرحمن، ما شاء الله تبارك الرحمن على صنيع السلطان. أيام خير وأيام بركة، اللهم اشملنا بها. اللهم أنك الذي جملت الأجواء وجملت السماء وجملت الأرض بالمطر وبالليتاء كل جاف بل صدورنا بإيمانك وكتابك وقرآنك. اللهم أني لا أستطيع أن أتكلم إلا بقدرتك، فجمّني إنك على كل شيء قدير. اللهم جمّني إنك على كل شيء قدير، وجمّل من يستمع إلينا. اللهم ارفع قدرنا، اللهم ارفع قدرنا. اللهم يا مجري الرياح، اللهم يا مزمجر بالرعد والبرق، إنك على كل شيء قدير. اغفر لي وارحمني وتوفني مع الأبرار. اللهم إني عبدك الضعيف الذي لا يرجو إلا أنت، إنك على كل شيء قدير. سبحانك لا إله إلا أنت. اللهم اقبل دعواتنا،
اللهم اقبل دعواتنا، اللهم اقبل دعواتنا، اللهم يا من دعا هناك ونحن تحت سماك أن تقبل دعانا، إنك على كل شيء قدير، لا إله إلا أنت. اللهم يا من تراني ولا أراك اقبل دعائي، اللهم يا من تراني ولا أراك اقبل دعائي، إنك على كل شيء قدير. اللهم يا شارح صدري الآن اجعل أيامي كلها هكذا. الحمد لله رب العالمين، الحمد والشكر لك جل وعلا، الحمد لله رب العالمين. اللهم بعدد قطرات الأمطار اجعل حسناتنا، اللهم بعدد قطرات الأمطار اغفر ذنوبنا، اللهم بعدد قطرات الأمطار اجعلنا من الضاحكين المستبشرين، انك على كل شيء قدير. اللهم ضاعف المطر علينا النافع الغير ضار، انك على كل شيء قدير. اللهم انبع الأرض، اللهم انبع الأرض، اللهم انبع الأرض ومن فوق الأرض، اللهم انبع الأرض ومن فوق الأرض، اللهم انبع الأرض ومن فوق الأرض، انك على كل شيء قدير. اللهم اجعلنا من الضاحكين. اللهم اني اسامح جميع خلقك، اللهم اني اسامح جميع خلقك، اللهم اني اسالك ان جميع خلقك يسامحوني واني اسامح جميع خلقك، اللهم اني اسامح جميع خلقك عن بكرة ابيهم، اللهم اني اسامح جميع خلقك عن بكرة ابيهم، اللهم اني اسامح جميع خلقك عن بكرة ابيهم. لا اله الا الله، سبحانك لا اله الا انت، يا من جعلت هذه اللحظة تخلد.